قصتنا اليوم من أرض اليمن وأرض العظمة ومهد الحضارات. قصة ستعيد الزمن بنا إلى عصر ما قبل الإسلام، حول ملك غطى الغموض عن حياته، أثارت سيرته خيال الشعراء وفاضت عقول الكتاب بقصص وأساطير حول حياته. استطاع تحقيق مراده بعزم وإصرار وقوة. من هذا الملك الذي بشر بمستقبل البشرية؟ وما علاقة ملكه بقصة سيف بن ذي يزن؟ إليكم القصة كاملة. سيف بن ذي يزن أشهر وآخر ملوك حمير اليمنيين. ذاع صيت هذا الملك بسبب إنجازه الأكبر، ألا وهو تحرير اليمن من سطوة الحبشة. بسبب هذا الإنجاز نسجت الأساطير الغريبة العجيبة حوله. وبعد النصر المؤزر أتت الوفود للقاء الملك المظفر، وأحد هذه اللقاءات حمل في طياتها ما سيصدمكم كما صدم المؤرخين والباحثين. ولكن بداية، من هو هذا الملك؟ هو سيف بن ذي يزن بن ذي أصبح بن مالك بن زيد، وينتهي نسبه إلى أذواء حمير وتحديدا الحميريين. ولد سيف عام 516 ميلادي لأب يدعى ذي يزن ويكنى بأبي مرة الفياض، وأم تدعى قمرية. ولهذه الأم الخبر العجيب، وهذا ما ستعرفونه في سياق هذه الحلقة. ولد سيف واليمن قابعة تحت سطوة وظلم الأحباش، ووصل حد الظلم إلى أن ملكهم أبرهة الحبشي قام بخطف قمرية وزوجها، وولدها سيف من حضن أبيه. فما كان من الأب المفجوع إلا الاستنجاد بكسرى الفرس أنذاك أنوشروان. نشأ سيف بن ذي يزن في قصر أبرهة، فظن منه أنه والده، وشاهد التمييز بينه وبين أولاد أبرهة الحبشي. وكل هذه المدة والأم ساكتة خافية لحقيقة والدي سيف بن ذي يزن، حتى كان يوم تعرض سيف للسب من قبل أحد أولاد أبرهة. لم يتفاجأ سيف بهذا الأمر، فقد كان معتادا على الازدراء غير المفهوم بالنسبة له. ولكن ما أثار استغرابه أن الحبشي ابن أبرهة سب والده، فتوجه سيف إلى أمه مستغربا سائلا إياها كيف يسب الابن أباه. فما كان من القمرية إلا أن أخبرت سيف بحقيقة والده. تكتم سيف على ما عرفه من أمه حتى اشتد عوده. ما شاهده سيف من بطش وسطوة الأحباش على أبناء شعبه كان له الأثر الكبير في بدء مسيرته، فطلب المعونة من أكثر من طرف، إلا أن الرفض كان الجواب. فالرجل يطلب محاربة من كان يعتبر أنذاك ثالث أقوى جيش في العالم. يرحل سيف بعدها إلى أنطاكيا مقر ملك بيزنطة، لاجئا مستنجدا بقيصر أصحاب الجيش الأقوى في ذلك الوقت، وشرح له ما يتعرض له شعبه من ظلم من أهل الحبشة وملكهم. إلا أن القيصر لم يستجب لطلب سيف لسبب واحد فقط: الأحباش يعتنقون النصرانية حالهم كحال الروم، وبذلك قتالهم ومساندة اليمنيين عليهم أمر غير وارد. غادر سيف أنطاكيا مثقلا بالهموم بقصد الحيرة، والتي كانت تحت ولاية الفرس، عله يجد آذانا صاغية. ولقى هناك النعمان بن المنذر الذي أشار عليه بطلب المعونة من كسرى، وبالفعل انطلق الرجلان للقاء كسرى ملك الفرس. فلما دخل سيف بن ذي يزن على كسرى باغته بالقول: إن لي دينا عندك ويجب أن توفيه. تعجب كسرى من قول هذا الشاب فسأله: من أنت؟ يجيبه سيف: أنا ابن الشيخ اليماني الذي وعدته أن تنصره ولم تفي، فهذا أنا على بابك منتظرا. عندما ذكر سيف كسرى بقصة والده طلب منه العون على الأحباش، إلا أن كسرى أخبر سيف أنه لا حاجة له في أرض اليمن، فهي بنظرهم أرض شاه وبعير، وأعطاه الوفير من الدنانير. إلا أن العربي ذو الدم الحامي قام بنثر النقود فوق رؤوس الفرس. فسأله كسرى: ما الذي حد بك إلى هذا الفعل؟ فكان الجواب الحاسم: يا جماعة، أنا لم آتي إلى جبال اليمن من أجل الذهب والفضة. أثار هذا الجواب تصرف الشاب العربي وإعجاب ملك الفرس، فاستمهله حتى يستشير مجلس الحكم. فأشار عليه وزيره بأن يرسل كسرى مع سيف بن ذي يزن المساجين الذين يشكلون خطورة على أمن المملكة، فإن خسروا المعركة يكون كسرى قد ارتاح منهم، وإن ربحوا سيربح كسرى ولاية جديدة. وبالفعل هذا ما حدث. أرسل معه 800 مقاتل من السجون، أرسلهم كسرى مع سيف بن ذي يزن يقودهم القائد. عند وصول السفن إلى شاطئ حضرموت قام سيف بن ذي يزن بإحراق السفن المتبقية، والسبب لا تسول لأحد نفسه بالعودة إدراجا. ووصل خبر سيف إلى مسروق بين أبرهة، فأعد العدة بجيش من 100,000 فارس وفيلة. المنطق يقول أن الغلبة لمسروق وجيشه، إلا أن التاريخ كان له رأي آخر. فقد تمكن جيش سيف من هزيمة جيش الأحباش، وخاصة بعد أن تمكن وهرز من وضع سهم بين عيني مسروق، سقط قتيلا وتقهقر جيشه من بعده. أصبحت اليمن حرة، ونصب سيف بن ذي يزن ملكا على اليمن، ومع ذلك أصداء هذا النصر
ترددت في شبه الجزيرة العربية كلها. فأخذت الوفود تنهال على قصر غمدان. التقى وفود نجران ويثرب وحتى بلاد الشام، إلا أن وفدا واحدا كان له الأثر الأكبر، وهو وفد قريش، وعلى رأسهم عبد المطلب بن هاشم جد رسولنا الأكرم عليه الصلاة والسلام. أخبر سيف عبد المطلب أنه مطلعه على سر لا يعلمه إلا هو وجده سيف، فيما أطلق عليه الكتاب المكنون. أخبر سيف عبد المطلب أن ولدا سيولد في تهامة بين كتفيه شامة، يتيم الأب والأم، يكفله عمه وجده، وتكون له الإمامة، يوحد العرب ويحكم بالعدل ويأمر بالمعروف، وهذا الولد اسمه محمد. عند سماع عبد المطلب هذا الكلام تغير لون وجهه، فتنبه سيف لذلك واستحلف عبد المطلب، فأقر عبد المطلب بالأمر وأخبره أن ابنه عبد الله توفي قبل أن يرى ابنه النور. ولد الغلام بعام الفيل وسماه جده محمد، وطلب منه أن يخفي هذا السر لأن الغيرة ستصيبهم وسينصبون المكايد. حكم سيف اليمن سنوات حتى اغتيل على يد مجموعة من الأحباش الذين أسرهم. وفي رواية أخرى أن الفرس أغتالوه وبقيت مآثره مادة يتغنى بها الشعراء. أما الأساطير فتقول أن والدته قمرية كانت من الجن، وهذا ما فسر انتصاره الغريب، بل وقيل أنه لم يمت بل التحق بعالم الجن.